exercising ولا التمارين الرياضيه مهمه بزاف في حياتنا وكاع بالنا بهذا الشيء. هو يخلي لك تحافظ على المود نتاعك ولا المورال، يطلع لك المورال، يطلع لك الانرجي، يخليك تحافظ على اللياقه تاعك، تحافظ على الوزن تاعك، ولا تحب تخسر الوزن تقدر تخسر الوزن به، يعطيك ان بون ميتابوليزم وما الى ذلك من الفوائد اللي ما عادش نهضروا عليهم كامل نعرفوهم. بصح هاسكو تعرفوا باللي الرياضه قادره تكون ماشي مليحه ليك او كونترير في العود ما تنفعك تضرك؟ دونك في هذا الفيديو راح تعرف على ولا راح تعرفي على، اروح معايا. ما كاين حتى نقاش ولا ما كاين حتى اوكين كيسيون باللي ممارسه الرياضه بطريقه منتظمه مهم جدا لكل واحد فينا، الجسم تاعنا وكما قلت قبل المود والمورال وباش يعطيك الانرجي بيان سور ثاني وباش يحافظ على الصحه تاعك. ولكن كيما مهم جدا انك تمارس الرياضه بطريقه منتظمه كابابل تطيحوا في المشكل تاع ممارسه الرياضه بطريقه مكثفه. دونك الا ما نديروش تشيك اب ولا ما نديروش تحاليل طبيه بطريقه منظمه تانيك ولا ما نفقدوش روحنا كابابل نطيحوا في مشاكل صحيه على المدى القصير ولا على المدى الطويل. مش مثلا المدى الطويل معناتها ما يبان لكمش دوكا، يبان لكم مع الوقت بعد شهر شهرين، سا ديبوندغا الرياضه اللي راك دير فيها. دونك ممارسه الرياضه بطريقه مكثفه سورتو نشوفوها عند لي زاتليت ولا لي ناس اللي يديروا السبور بطريقه مكثفه بزاف معناتها بليزيور فوا باغ سيمين، يطيحوا في المشكل اللي هي فقدان ولا نقص نسبه الحديد في الدم، واللي هو حنبازيو عليه في هاد لا فيديو. لازم تعرفوا باللي الحديد هو نلقاوه في الدم ولا في الخليه الحمراء هي ليموغلوبين مخدومه بالحديد، نلقاوها في الخليه تاع العضله لا ميوغلوبين، نلقاوها ثاني في عده دي فونكسيون ولا عده خدمات داخل الجسم، يدخل في التنفس، يدخل في brain process، يخدم ثانيك في الميتابوليزم، وعنده مهام بزاف في الجسم نتاعنا. دونك وين كيفاش نقدروا نلقاوه الحديد؟ 70% نلقاوه في الهيموغلوبين والميوغلوبين، 5% نلقاوه في خدمات واحده اخرين مثلا في التنفس، في خدمه لي نيوروترانسميتور هما الهرمونات هذوك اللي يخدموا يديروا المهام، ينقلوا المعلومه في الخلايا العصبيه لي نيوروترانسميتور. يساعد ثاني في صناعه الكولاجين، الكولاجين تعرفوا خدمته راه بارتو في الجسم ماشي غير في البشره، و 25% يلقاوه في كمخزن في واحد البلاصه يسموها لا فيريتين، المخزون نتاع الفير في الجسم يسموه لا فيريتين، اللي هو يتبدل من الرجل عند والمراه. عند الرجل نلقاوه 1000 ملغ تقريبا، واش معناتها يكفيه لمده 3 سنين، ماشي كيما المراه نلقاو عندها بنسبه قليله 300 ملغ فقط. وهذه النسبه بيان سور اكوز دي البيريود ولا العاده الشهريه راح يكفيها لمده 6 اشهر، ماشي بزاف. لهذا مهم جدا انه النساء يتفقدوا رواحهم ديما نسبه الحديد نتاعهم على خاطر على جال البيريود ولا العاده الشهريه. C'est pour cela les gens اللي ينجاجيو في les exercices excessifs ولا les exercices تاع كل يوم excessif قادرين يطيحوا في هذا البروبليم بلا ما يفيقوا للبروبليم نتاع لانيمي. اون ايتود تندارت في الانترناشونال جورنال اوف سبورت نوتريشن اند اكسرسايز ميتابوليزم قالت باللي انه les exercices excessifs هذوما قادرين يكون عندهم ان بلوكين افكت، معناتها رايحين يبلوكي ولا يمنعوا امتصاص الحديد من طرف الجسم. دونك هاد المشكل كابابل تانيك لانيمي يطيحوا فيها لي سبورتيف يديروا لي ورك اوت اكسسيف ورك اوت قادره تتفسر بتفسيرات اخرى اللي هي مثلا الميكانيكال فورس. واش معناتها ميكانيكال فورس؟ مثلا كي يديروا سبور مثلا يجريو الضربه هذيك تاع الرجل مع الارض هذيك راح تسبب في ليموليز ولا في خلايا الدم الحمراء تتكسر ويروح للحديد منها. ثاني كنوتر الاكسسيف سوارين، معناتها الواحد يتعرق بزاف، مع التعرق هذاك الحديد ثاني كيروح، ومع ثاني مشكل نقص في الامتصاص نتاع الحديد كي يكون واحد يدير لي زيكزارسيس اكسسيف. وثاني لي بليسيور ولا انجوريز كي يكون واحد يتجرح راح يدخل في بروسيسوس تاع الانفلاماسيون، وهاد الانفلاماسيون راح تسبب في فقدان الحديد.
لازم تعرفوا تانيك باللي الحديد هذايا كيكون الجسم كيكون يدير سبور ولا يكون يدير سبور اكسيسيف، راح يكون عنده انتاج هيموغلوبين كثر، وباش ينتج هيموغلوبين كثر لازم له حديد كثر. على بها لا كونسوماسيون تاع الحديد تزيد بزاف، وراح تجبد من لا فيريتين ولا من المخزون نتاع الحديد اللي راهو عندك. سي بور سولا il faut faire très attention pour les personnes anémiques مثلا اللي راهم حابين يديروا سبور ماشي ديريكتومون يدخلوا في السبور، سي كونتر انديكي، لازم يدخلوا بشويه بشويه. كان سيغتان سبور ينداروا ليهم اللي هي المشي مثلا، لا دانس ولا الرقص، لا ناتاسيون وتانيك البايكينغ، ولا يديروا شويه لو فيلو. هادوما لي زيكزارسيس سي كابابل يديروهم. تانيك اللي حابين يدخلوا شويه في الورك اوتس كيما يروحوا للجيم ولا يديروا الورك اوتس في الدار، سا ديبون، لازم يبداو بالعقل، لازم يبداو من 10 دقائق الى 15 دقيقه كل يوم، ويزيدوا هذيك المده تاع يزيدوا لها 5 دقائق لمده اسبوعين حتى ل4 اشهر، 4 اسابيع. وإلا حسوا رواحهم راهم بيان كابابل يطلعوها حتى من 30 حتى 60 دقيقه ل3 الى 4 مرات اسبوعيا. سي تري امبورطون انكم تدخلوا في السبور بطريقه منتظمه، ماشي معناتها راك انيميك، ماشي معناتها ما تقدرش تدير سبور، مي تقدر تدير سبور ولكن بطريقه منظمه وبطريقه مدروسه، ولازم تانيك دير دي تشيك ابس، معناتها دير دي زاناليز باش تشوف لي نيفو تاع الهيموغلوبين، لي نيفو تاع الحديد ولي نيفو نتاع الفيريتين نتاعك. سي بور سا نلحقوا لو بوين المهم اللي هو للأسف 20% من النساء، 50% من النساء الحوامل و3% فقط من الرجال هما اللي يعانيوا من نقص الحديد في الدم. ما عندهمش ان ابور سوفيزون ولا جلب كافي من الحديد في الاكل تاعها. الاكل تاعهم لا لي فيجيتاريان و لي فيغان سي انكور بلو كومبلكس. بور لي بيرسون سي بور سولا بور لي بيرسون اللي راهم يديروا لي اتليت ولا اللي يديروا سبور اكسيسيف، لازم لهم اون كونسوماسيون تاع من 1.3 حتى 1.7 اكثر نتاع الحديد. وين يقدروا يلقاو الحديد؟ انا وين ندخلوا لو بوين اللي هي لا نوتريسيون، وين نجيبوا الحديد. كان بزاف بلايص نجيبوا فيهم الحديد اللي هي مثلا اللحوم، البيض وما الى ذلك. واللي فيجيتاريان بيان سور عندهم العدس ولا لي بروتين فيجيتال قادرين تاني كيجيبوا لهم نسبه من الحديد. سو يفو فا تري اتونسيون. وإلا انت انسان مهتم بالتغذيه تاعك واللي هي لازم تكون عند كامل الناس، سورتو لي سبورتيف ولا اللي يديروا لي سبور اكسيسيف، مهم جدا انك تتبع الاكل نتاعك باش ما تطيحش في هذا البروبليم وما تلقاش روحك لا فيغيتين تطيح وتلقى روحك شعرك يطيح ولا تحس بالتعب ولا ما تقدرش تنفس مليح ولا صدرك يوجعك تكون دير السبور. باش ما تطيحش في هذا البروبليم اي تري امبورطون تتبع لا نوتريسيون تاعك، تتبع واش راك تاكل ولا كيما نقولوا تراكينغ، نوتريشن تراكينغ. سو جبت لكم اون ابليكاسيون مليحه راح نديروا عليها اون ديمونستراسيون توري لك كيفاش تتبع الماكله تاعك وتخليك وتعطيك معلومات على كامل لي مينيرو، كامل لي فيتامين واش كليت في هذاك اليوم باش تلقى باش تصيب روحك وما تلقاش روحك طايح في الحديد ولا في المعادن الفيتامينات الاخرى. روحوا معايا وشوفوا لا ديمو تاع الابليكاسيون، ما تندموش عليها. الابليكاسيون اللي راح حبيت نهضر لكم عليها واسمها كرونومتر، تشفاو عليها، متوفره في الاب ستور ومتوفره تانيك في الجوجل بلاي. هاد الابليكاسيون راح تعطيك كامل واش لازم تعرف المعلومات نتاع الاكل نتاعك بطريقه يوميه. بعد ما حطيت المعلومات نتاعك من العمر، لاطاي نتاعك، الوزن نتاعك والوزن اللي راك حاب تلحق له، وتانيك الاهداف ديالك واش معناتها اسكو راك حاب تفقد الوزن، اسكو راك حاب تربح في الوزن، ولا اسكو راك حاب تحافظ على الوزن تاعك. الابليكاسيون هذه الحاجه المليحه تانيك تعطي لك كامل المعلومات اللازمة على الفيتامينات والمعادن اليومية اللي تناولها عن طريق الطعام نتاعك. هذه الحاجة الشابة اللي عجبتني في الابليكاسيون، دو مانيير غراتويت متوفرة. في لي زوتر ابليكاسيون لازم تخلص باش يكون عندك لا فونكسيوناليتي هذه، مي هذه متوفرة. تقدر تزيد الأطعمة نتاعك كيف تحب. لا بليبار نتاعنا الجيريان ان سو سون با بريزونت، بس تقدر تلقى ليكيفالون نتاعها. مثلا كون جو فو اون طوماط نكتب اون طوماط توميتو، نلقى طوماط نورمال ونكتب الديامتر نتاعها وناجوتي كيما نحبي. وفي ا مزور يعني نزيد كاع المأكولات اللي كليتهم في اليوم، هو يدير لا ميزاجور نتاع المعادن والفيتامينات
اللي تناولتهم انا في هذا اليوم. دونك اترافير السيتينغز هذوما تقدر تبدل واش راك حاب، تقدر تبدل ميم الماكروز نتاوعك. معناتها واش هي النسبه تاع الماكروز، انا جو سوي ان لو كارب دونك نبدلهم على حسابي، نحب شويه كارب، نحب اكثر من الدهون والبروتينات على حسب الاهداف نتاوعي. انت تحطهم ديما في السيتينغز هذوما. دونك الدايري هذه يعطيك كامل المعلومات اللي ديتهم اليوم، معناتها واش زدت اليوم، وشنو هما المأكولات. تكليكي هنا على الأول تارجتس، على النسبة المئوية، يعطي لك كامل واش تناولت اليوم بالتفصيل الممل. يعطي لك الانرجي نتاعك، البروتينز، الكاربس، الفاتس، يعطي لك المعادن والفيتامينات بالتفصيل. كامل الفيتامينات يقول لك اسكو كليت منهم ولا لا بطريقه كافيه. يعطي لك المينرالز ولا المعادن اسكو كليت منهم بطريقه كافيه. مثلا انايا عندي مازال ما لحقش الكالسيوم والمغنيسيوم والصوديوم، مازالوا ناقصين عندي. يعطيك الكربوهيدرات بالتفصيل، يعطيك الدهون بالتفصيل، والبروتينات كامل تقريبا. البروتينات المهمه اللي تستحقهم يقول لك اسكو تناولت منهم بطريقه كافيه ولا لا. عجبتني لابليكاسيون هذه على خاطر تخليني نتابع روحي ونشوف اسكو لحقت ليسونسيال واللي راني نسحقه. هاد لابليكاسيون ما ننصحهاش فقط للناس اللي راهم يديروا لي سبور ولا يديروا لي زاتليت ولا يديروا لي سبور اكستريم. اعتقد ان هاد لابليكاسيون مهمه جدا لكامل الناس باش يشوفوا رواحهم ويعسوا على رواحهم اسكو راهم لاحقين، على خاطر تناول الفيتامينات والمعادن مهم جدا جدا جدا. وخدمه الفيتامينات والمعادن عندهم خدمة مهمة في الجسم تاعنا، على بها كي تتبعهم وتشوفوا واش راك تاكل وتشوفوا راك لاحق، راك اعطيك فكرة مناسبة على واش راهو لازم لك ولا واش راهو ناقص لك باش تهلا في روحك وتهلا في صحتك. دونك فواسي لابليكاسيون هذه، شوفوها وانستاليوها، جو بونس راح تفيدكم كامل. Et pour clôturer cette vidéo حبيت نمد لكم ان كونتكست علاش خممت فات ندير لكم هاد لا فيديو وعلاش صبتها مهمه. بكل صراحه لاني انا شخصيا طحت في هذا المشكل. كنت لاباس بيا، كانت عندي اون فيريتين تاع 33، يعني لاحقت 33 ميكروغرام بار مليلتر. ابري ما بديت سبور الى تشفاو، الا راكم تتبعوا فيا سور انستغرام جو في دي ميزاجور تاع كل يومين دو سبور، اي جو سوي دون مون لا سيمين رقم 20 معناتها الشهر الخامس تاع السبور. الا كنتوا تعرفوا ندير 5 مرات في الاسبوع. et c'est la plupart du temps c'est resistant exercise معناتها des exercices de résistance وتانيك parfois high intensity معناتها l'intensité طالعه بزاف تاع les exercices. لحقت après 2 semaines 3 semaines لحقت لقيت شعري يطيح بزاف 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 بطريقه شوكاتني، ما فهمتش علاش. بالرغم من اني كنت تبع الماكله تاعي، كنت ناكل البروتينات بزاف، كنت ناكل اللحم بزاف، كنت ناكل الكبده، كنت ناكل البيض، كنت ناكل بزاف حوايج، مي بالرغم من ذلك طحت في هذا البروبليم. ما فهمتش المره الاولى، بصح جي بريفيري ندير دي زاناليز. لقيت لا فيريتين تاعي طاحت لحتى 12، معناتها كنت في 33 طحت حتى ل 12. اي بعد ما درت لي ريشيرش نتاعي لقيت بلي لو فيت انك دير دي زيكزارسيس دو مانيير اكسيسيف راح يطيح لك في هذا البروبليم نتاع فقدان الحديد. Donc c'est pour cela حبيت نبارطاجي هذا. je trouve que c'est très important. مانيش حابتكم تطيحوا في le même problème si vous allez commencer le sport. Donc pour régler le problème, personnellement j'ai commencé à consommer en supplément حديد supplements pendant une période. ومن بعد حبست et je بديت نتبع روحي بهاد لابليكاسيون اللي وريتها لكم غير من قبل. وتانيك جيساي دو مونجي encore plus d'apport en fer de manière naturelle على خاطر les compléments alimentaires الحديد il n'est pas très tolérable par le corps. capable يسبب لكم في constipation ولا كرشتو لي حابسه، capable يسبب لكم في diarrhée، الكرشتو لي تجري، ça dépend كل واحد وكيفاه. donc c'est il n'est pas tolérable à long terme. دونك على بها ديت لو تريتمون تاعي ومن بعد كملت بطريقه طبيعيه، طريقه ناتوريل، وتانيك نتبع روحي بلابليكاسيون اللي قلتها لكم. دونك فوالا جيسبر كو استفدتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش بيان سور تتبعونا في لي ريزو سوسيو تاعنا راهم محطوطين هنايا، وديروا سبسكرايب لاشين الى عجبكم لا فيديو هذه وحابين تشوفوا دوطر فيديو وتشجعونا بيان سور. ديروا النوتيفيكيشن بيل هذاك الجرس باش كي تجيكم فيديو جديده تسمعوا بها وتروحوا تشوفوها. تبارطاجيو هاد لا فيديو تانيك مع لي بروش تاعكم اللي راكم تشوفوهم يديروا سبور بزاف، بالك مش فايقين بهذا البروبليم باش ما يطيحوش في البروبليم اللي طحت فيه انايا. نشوفكم في الفيديو الجايين. تهلاو في رواحكم، تهلاو في صحتكم. Tech Health Voice, Empowering Voices. باي باي.